Salut tout le monde, معكم هدي رياض, éducateur canin et comportementaliste marocain, entre parenthèses amateur, passionné. Bon, suite à la demande des membres du groupe La Passion Canine Maroc, Inch'Allah غادي نبداو واحد السلسلة ديال لي فيديو اللي إنشاءالله إلا تبعتو معايا من الأول حتى الآخر إنشاءالله أي واحد كو صغير ولا كبير كلشي غادي يدريسي كلبو بإيدو. ألوغ اول حاجه خصنا نبداو بها واكبر مشكل عند كاع لي باسيوني في المغرب شنو هو كيفاش ندريسي كلبي، كيفاش ندريسي كلبي على هادي، كيفاش كلبي ما يبقاش يدير ليا هادي، كيفاش كلبي يولي يدير ليا هادي. هذاك لو شيان خلقوا الله صافو دير كيحس، كيجي الجوع، كيجي العطاش، كيبغي، كيكره، بحالو بحال كاع المخلوقات اللي خلق الله. واش عمر شي واحد فينا فكر انه ينزل عند داك الكلب يحس به ويفهمو؟ الا فهمتيه عرف باللي راه 1000% اي حاجه طاحت لك في بالك بغيتي توصلها ليه غتوصلها ليه. جيت في الدور حيت مالوغوزمون في المغرب مازال كنشوفو دي دريسور ولا اونتر بارونتيز ان دريساج très traditionnel. كتشوف بلي لا ماجوريتي ديال لي دريسور كيخدموا بليترونغلور، بالغوت، بالعصا، بهادي. حنا اليوم درنا هذا الجروب سور فيسبوك وتجمعنا وهادي علاش هذا هو اللوغو ديالنا. هذا اللوغو هذا ديال كاع لي دريسور اللي كيخدموا افيك دي ميثود بيغمون بوزيتيف. كلبك ما تغوت عليه، ما تضربو، ما تعيرو، ما يعيرك، ما والو، غتفهمو غيفهمك غير بقوال. واليوم ان شاء الله اول حلقه اللي غادي نبداوها وغادي نشرح لكم كيفاش غادي تخدم مع كلبك افيك دي ميثود بوزيتيف. غادي نشرحوا شنو هي ليدوكاسيون بوزيتيف. هاد ليدوكاسيون بوزيتيف كتبازا على لو رونفورسمون بوزيتيف. لو رونفورسمون بوزيتيف شنو هو؟ انا مربي كلبي ياك كيدير دي جيست. لو رونفورسمون بوزيتيف هو كترونفورسي، هو كتجازيه ملي كيدير شي حاجه زوينه اللي انت باغيها، ملي كيدير ان جيست اللي انت باغيه كتقول لي اسي وكيجلس كتجازيه صافي. جا كترونفورسي هذاك لو جيست. هو من راسو كيقول هاد السيد انا راه كيقول لي اسي وكنجلس راه كيعطيني ناكل. هذا كيتسمى لو رونفورسمون بوزيتيف. وهذوك لي جيست اللي ما بغيتيهمش يكونوا فيه وكيديرهم كتينيوريهم. باغ اكزومبل المهم مخرج كلبك، خرجتيه، اول حاجه دار هي جا ونقز عليك، انت ما بغيتيش ينقز عليك، خصو يجلس ياك. اولو باش تقول ليه نو ضربو ملي ينقز عليك، قبل ما يبغي ينقز قول ليه اسي. ملي غادي يجلس راه ما غينقزش عليك، غادي تريكومبونسي اوتوماتيكمون. لو شيان شنو كيقول في راسو؟ انا هذاك لو جيست ولا لو في ديال انني كنقز على مون ماتر راه كيغوت عليا، راه ما كاين والو. ملي كنجلس راه كيعطيني اون ريكومبونس. هكذا كيفكر لو شيان. وملي كنقول ريكومبونس راه ماشي بالضروره ماكله، وي لا فريونديز عزيزه على الكلاب. راه لا ماجوريتي هاد القضيه ديال الفريونديز انك تعطيه ماكله ولا تعطيه كاشير ولا تعطيه ياكل. الا كان لو شيان غورمون راه سا مارش تري بيان. اي كلب عز عليه الماكله تقدر تخرج فيه العجب. وبالنسبه للكلاب اللي ما عزش عليهم الماكله راه اي حاجه الا كنتي انت صوميت غتكون عارف الحوايج اللي كاتيريو، الحوايج اللي كيخليو يرد معاك البال. يقدر يكون بودان، يقدر يكون ان جوي، يقدر يكون الخروج. باغ اكزومبل باش نشرح لكم شنو هي لا ريكومبونس. لا ريكومبونس تقدر تكون اي حاجه. باغ اكزومبل انا الكليبه ديالي ملي كتبغي تخرج من نهار راسها كتقمش الباب، ملي كتقمش الباب كنحلها، ملي كنحلها كتخرج الزنقه. هذيك راه ريكومبونس بالنسبه لها. وهذيك القمشه ديال الباب هي هذاك هو لو جيست اللي كيخليها تخرج. سكيفي ملي دارتها وحليت ليها انا خرجات راه عند بالها هي صافي راه لصقات ليها في هذاك لو كومبورتمون اللي انا رونفورسيتو بوزيتيفمون بهذاك الحله ديال الباب، راه لصق ليها في بالها. ولات دابا فين ما كتبغي تخرج كدير الباب والو. دابا شحال من واحد فكر قال انا هذا الكلب الا ولفت في الماكله ما يبقى يدير لي داكشي اللي كنبغي حتى نعطيه الماكله. لا، لا ريكومبونس كتكون او ديبار غير بوغ
renforcer هذاك لو جيست اللي انت بغيتيه كتريكومبونسيه مزيان بما فهم باللي انا ملي كندير هذا لو جيست راه كنتريكومبونسا وكناكل وكنتساتيسفا منو راسو كيفهم ابري كتنقص ليه من لا ريكومبونس بروغريسيفمون كتبقى مره تعطيه مره ما تعطيش مره تعطيه جوج ما تعطيش مره تعطيه ثلاثه ما تعطيش كتبقى كتنقص من بعد كتولي كتقول عليه كيجلس كيتسنى الريكومبونس وانت راك ما غاتعطيهش تقدر مره دير معاه بتي غابيل وي ولكن راك كتنقص المهم عندك انت وعنده هو انك كتقول ليه الكلمه وكيفهمك ودابا ملي عرفنا شنو هي ليدوكاسيون بوزيتيف خصنا نعرفوا شنو هو لو كليكار